في بلادك سلشولة مهبول ريان مش تجول partout مسموعة 12 مليون. بر بر على الحد عشت تقم بالموسيقى بحقيقة على شكون تعدل، تبت في ضيقة غدوة تتبدل بدل بدل. بر بر على الحد عشت تقم بالموسيقى بحقيقة على شكون تعدل، تبت في ضيقة غدوة تتبدل بدل. جبنا موسيقى وريق. سمعتها ولا لا؟ شكون هذا؟ كرتوش ما يفيد من غير. ريان. شكون ريان؟ ريان قلعي قدم لك روحه في الغناية. ما نعرفوش. بالحق؟ والله. أول مرة تسمع الغناية اول هذه؟ مرة نسمعها. اش قولك في ال flow؟ الموسيقى عجبتني، الموسيقى على خاطر اسمعني tendance كيف غنية كلاي غدوه خير، غدوه خير. كلاي خدمها في tendance خارجه توا في فرنسا، جول يخدم هكايا، غرادور يخدم هكا، فهمني؟ و voilà، وخالد بوغاتفه معناها ما شاء الله عليه في امور composition مع كلاي، معناها حلو هذايا، موسيقى حلوه. ما نعرفوش شكون معناها موش طفل rappeur. صغير، لا. توا rappeur معناتها نجمو نقدموه. اه rappeur. اي، انت اللي كنت تعطي في بطاقات الاحتراف، لو كان يجيك السيد هذا ويغني لك الشيء هذايا والله ياخذ بطاقته ولا لا؟ ما نعرفش، نسمعوه من بعد. والله. سمعته. إيه، سمعته، الموسيقى عجبتني الموسيقى. كهو. استنى. يا لحظه. حاب هني. نقول حاجة برك على ريان القلعة هذه، انا يعرضني في الفيسبوك، طفل صغير ومغروم، سيبوه كان مش تعقدوه اللي هو صغير، روح حرام، تي عمره 12 سنه. ما نعرفوش انا. تي انا نتبع مش تعقدوه، حرام، 12 سنة ولا 13 سنه. وعجبني اخر مرة قال باش يصلح روحي وقاعد يصلح في روحه، طفل وقاعد يحاول، خليه يخدم، سيبوه يعني. طفل باش تعقدوه من ما نعرفوش انا معناها ما نجمش نحكم عليه. 130 الموسيقى عجبتني. 130 الف vues على اليوتيوب اليوم في والله. جمعه. باهي برشا، باهي برشا. صغير، فما واحد برشا اسمه artistes عزيز. خدموا معايا ما تعرفوا عملوهمش. عزيز هو هذا بورقيبة يدي.